أهلين وسهلين أمينة، فوتي فوتي. يا الله، شو انتو امتى رجعتوا؟ رجعنا من شوي، يعني الحمد لله إجازتنا ما كانت طويلة. أنا إجيت لهون لأنه عاملة طبخة لفتون خانم، بس هلأ بما إنكم رجعتوا بلا ما فوت أحسن، خليني روح. إيه لا، معقول هالحكي حبيبتي؟ شو رأيك تساعديني؟ ما بعرف، بس ما بتتضايقي؟ لا يا بنتي بالعكس، أنا بنبسط فيكي. بعدين أنا راسي عم يجعني وضغطي نازل وتعبانة. يلا فوتي فوتي حبيبتي. طيب رح فوت. يلا امشي. أهلين يا بنتي. فوتي لجوا يا بنتي، فوتي حبيبتي. يلا لا تخافي فوتي. شفت تحسين؟ البنت كتير مرعوبة. إيه بس أنا ما حكيتها، وأنت بتعرفي مشكلتي مو معها. أنت مفكرة أني ضربت البنت قصدا؟ وين أخوها؟ ما جابت لك سيرته؟ لا ما حكت شيء، البنت كانت جاية لتزور الخانم. بنتك تليفونها لساته مسكر، وإذا طلع مثل ما أنا مفكر فهالمرة ما حدا راح يفكه لجهود من بين إيدي. إذا بشوفه بقول له تحسين. إيه خلصنا بقى، أنا ناقصني كمان.